ما حبيتش ان انا اتاخر عليكم في طريقه عمل الطحينه، اللي هي بقى الطحينه مش انك تعملي طحينه خام، لا، طريقه سلطه الطحينه بمعنى اصح. معانا هنا اي كميه طحينه انت عايزاها، وفص توم واحد وشويه وكم شريحه كده بس صغيرين من بسم الله الرحمن الرحيم، الفلفل الحامي. تمام، عايزه تحطي حطي، مش عايزه خلاص. ومعايا كمان خل. واهم حاجه اهم حاجه الميه السخنه. الميه السخنه هي اللي هتديكي قوام التحفه ده اللي هتشوفوه في الاخر. وكمان شويه من الزيت. وطبعا معانا البهارات، ملح، شطه، كمون. وممكن برضو تحطي شويه من الفلفل الاسود اهو. اهم حاجه الميه السخنه، دي ميه سخنه مغليه كمان. هحط كده الاول شويه وبعد كده هبدا ان انا اضرب. طبعا لو هتعمليها بالمعلقه تدقي التوم، مش عايزه توم خالص ما تحطيش، بس هو بصراحه ال- الحلاوه اللي بتاخدها من التوم حرفيا. وطبعا تظبطي الملح على حسب ما انتي عايزه قد ايه. هو الهاند بلندر هنا ما شاء الله آه يعني انجز معايا يعني المهمه وكده. العلبه اللي انا بعمل فيها دي علبه زبادي اللي هي الكيلو دي. فاللي هو ايه، انا استسهلت بصراحه ان انا اعمل فيها بدل ما اعمل في البتاع بتاع الهون ده، الهون. ده القعر بتاعها احسن يعني، فالطف في الضرب. بس هنا بقى ايه، كان قوامها لسه سميك، كان عايز يعمل شويه اسمه ايه، يخف شويه. انا عن نفسي بحبها تقيله. هنا بقى كنت شطفت شويه يد الهاند بلندر، وخدت سلطه الطحينه اللي فيه، والباقي بقى حطيته وقلبتها بالمعلقه. بصوا بقى القوام ده تحفه تحفه تحفه. بتبقى كده ايه يا جماعه، مرمله. حسيت ان هي محتاجه شويه توابل، زودت لها. وبس كده، ده بقى كده شكلها. بصوا بقى القوام بتاعها عامل ازاي. انا بحبها كده. والاغلبيه وانتوا اصلا عامه لما مثلا تجيبوا مشاوي من بره او حاجه، سلطه الطحينه لما بتبقى تقيله بتحبوها، انما لما بتبقى خفيفه وصيصه كده تفضلوا تعيبوا عليها وبتاع. طبعا القوام ده على حسب بقى رغبتك انتي. عايزاها زي كده، انا بحبها كده. عايزاها اخفف شويه خففيها، بس ان هي ما تبقاش شوربه. فبس، دي كده طريقتها سهله جدا. والله انت لو مش هتحطي حتى توم، بالميه السخنه كفيله انك تاخدي احلى طعم منها.